السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ وعواشركم مبروكه، عيد مبارك سعيد. اليوم جيت باش نشارك معكم حويجات اللي شريت لولادي للعيد، العيد ديال رمضان. هاد شريت ليهم حويجات من LC Waikiki. هاد السروال وهاد القميجه شريتها لولدي الصغير كما كتشوفوا، مع ان السروال جاه كبير حيت الفيديو حطيته متاخر ورا العيد. السروال جاه كبير، راه ما لبسوش في العيد البنات. وشريت لولدي الكبير هاد القميجه حتى هو بيضا وفيها البطوات في الكحل مع سروال جين في الكحل. سمحوا لي البنات، كنصور بيد كنوريكم بيد وحده. شريت ليه هاد السروال في الكحيحل ديال الجين، وشريت ليه واحد الجيلي حتى هو في اللون ديال السروال، من اللون السروال. شريت ليه الجيلي مع الجو باقي بارد شويش، والقميجه جات خفيفة بزاف. وشريت ليه هاد ال body سبايدر مان، هو اللي عجبو الصراحة ونشري ليه حتى هو. وشريت هاد ال body ليلي انا. هادشي اللي شريت راسي انايا، بصراحة ما عجبتني حتى شي حاجة. كما كتشوفوا البيسات. وشريت لولدي الصغير عاوتاني هاد الباديات اللي كيداروا من تحت، شريت هاد الباديات واللبسه ديال البلايد. وشريت عاوتاني لولدي كما شفتوا اللي جاب السروال والجيلي وداك ال body، يعني سويت العيد مزيانين هكا. نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديالي، ولا عجبكم ما تبخلوش عليا ب j'aime و commentaire وتشاركوا في القناة ديالي للناس اللي عندهم جداد، وكنشكركم بزاف. وهادشي اللي كاين البنات، بغيت غير نشارك معكم المشتريات ديال وليداتي.